إذا بهذا التاريخ 23 فبراير 2018 على الساعة 8 إلا ربع ليلا عاد كنكمل العمل ديالي بالمكتب ديالي بعد إجراء في هذا اليوم 6 عمليات جراحية. إذا بيا في الساعات الأخيرة من هذا الزوال يتم إعلامي بأن كاينة واحد اللجنة منظمة بالمندوبية، مع العلم أنني مازال عندي عمليات جراحية في قاعة العمليات اللي خصني نجريها لأطفال مرضى بأعمار متفاوتة. إذا بيا مع الربعة تقريبا و25 كيولج المندوب الإقليمي للصحة مع المدير المستشفى الحسن الأول مع المقتصد مع موظف بالموارد البشرية مع جوج ديال الحراس العامين هنايا بمستشفى الحسن الأول بتيزنيت، كيلحوا عليا باش نحضر معاهم لهاد اللجنة ديال التفتيش، لأن ما عارفش شنو هي هاد اللجنة. هاد اللجنة مبهمة، مع العلم أن باقي متابعيني عمليات أخرين خاصني نجريهم للأطفال المرضى. جاو دخلوا عندي حتى لقاعة العمليات لداخل اللي ما خاصش هما يدخلوا، داخلهم بالزي المدني ديالهم، داخلين تيهدوا فيا، خاصك تحضر خاصك دير، وهما ما عالمينيش، ما مصيفطين ليا لا كونفوكاسيون لا حتى حاجه. ما فهمتش واش حنايا في بلاصه اللي كنطبقوا فيها القانون ولا كنستغلوا القانون باش كنتفلوا على الناس وكنديروا التعجيز للموظفين، كنبداو نعجزوا فيهم ونديروا لهم المشاكل ونديروا لهم العراقيل. علاش؟ واش انا وليت جراح طبيب جراح خصني نتكونسونطرا انني نركز مع العمليات الجراحيه ديالي، ولا انني خصني نحاذر النزوات ديال الاداريين، ناس اداريين اللي ما تيقوموش بالواجبات ديالهم، الا وهي اخر الاشياء عباد الله توفير الادويه، توفير المعدات الجراحيه لهذا الطبيب. واش حنايا جينا هنايا باش نخدموا ولا جينا هنايا باش نبقى شد ليا نقطع ليك بهاد العبارات الدارجه؟ تنقولوا هاد الشيء راه ما خصوش يدار وما كيدارش، ما كيدارش هاد الشيء. رسلنا مراسلات عدة مراسلات للجهات المعنيه، ولحد الساعه خاصكم تعرفوا بان لا نسبه التركيز الى باقي انا شادها، لانني كنآمن بالعمل ديالي، كنآمن بالواجبات ديالي، كنآمن بالخدمات اللي خاصني نقدمها لهذوك الاطفال المرضى. انا يوميا كنحضر من 8 صباحا وكنخرج في مثل هذه الساعات المتاخره من الليل. ماشي انايا سميتو باغي كنجري ورا الخدمه، ولا كما تيقولوا هما كنجري كنجمع الفلوس. قالها المدير الجهوي مع المدير تيقول لك كنجمع الفلوس. اش من فلوس؟ اش من فلوس هذه كنجمع؟ واش انا موظف ديال الدوله كتعطيني الصالير ديالي والناس جايين باركين كيلفقوا لك في قلميم لفقوا لي شهاده ديال الرشوه في تيزنيت انايا الشهاده ديال الرشوه؟ واش هذه هي خدمه الوطن يا عباد الله؟ هذه خدمه الوطن؟ هذه هي خدمه الوطن؟ فين وصلنا بهذا الشيء؟ فين غاديين بهذا الشيء؟ فين غاديين به؟ نزيدوا نغرقوا البلاد، كنغرقوها، كلشي كيشوف كلشي كيتفرج، كلشي على عينين كلشي، ولا بحال اللي قاري بحال اللي ما قاريش. واش ما كاينش قانون؟ ما كاينش قانون اللي خصو يطبق على بحال هاد الناس؟ كاين قوانين خصها تطبق، خاصنا نشدو، خصنا نحاسبوا الناس اللي ما كتخدمش نحاسبوها. عباد الله الطبيب كيجي كيخدم من الصباح حتى الليل، خصنا نعرفوا علاش كيخدم، فين هو المشكل، اشنو المشكل اللي كاين. ماشي كنجيو كنعسروا عليه. وصلنا حتى التهديدات داخل قاعه العمليات. هذا الشيء من غير الارساليات اللي كانوا كيجيوني والاستفسارات كيجيوني وسط قاعه العمليات. وسط قاعه العمليات كيجيوني استفسارات كنكون كنفتحها عباد الله، كيجي كيتقدم ليا موظف كيدخل عندي لقاعه العمليات كيعطيني استفسار. عباد الله دوش ما كيفكروش بالخطوره ديال العمليه؟ ما تفكروش بان بالمشاكل اللي يمكن لها تدرج ما بعد العمليه؟ ما تفكروش في هذا الشيء؟ واش حنا كنديروا الطب ولا كنديروا شي حاجه اخرى؟ هذا الشيء راه ما خصوش يكون عباد الله، راه ما خصوش يكون. انسان جاي مريض مهلوك مروح كل شيء بالادويه واقف على رجليه بلا غدا بلا عشاء، فطور مع 5 الصباح عباد الله. عباد الله راه كنمشيو للخارج لبرا، كنمشيو الناس كيهزوا بينا حتى الفوق
جينا هنا دابا باغي نخدموا بلادنا، حتى واحد ما بغي يخلينا نخدموا. واش طبيب عباد الله؟ راني وجهت نداءات لاعلى سلطه في البلاد، راه ما خلاونيش نخدم، ما خلاونيش نخدم على خاطري. ما عرفتش هاد الناس فين باغيين يوصلوا، فين باغيين يوصلوا ما عرفتش. ولا كنت كنتكلم هاد الصوت الحاد لانه طفح الكيل، وصلنا لواحد المستوى متدني. ما بقينا لا تنهضروا لا مع سميتو مسؤول، المسؤول غير كيتواطأ مع البلطجيه خارج المستشفى وداخل المستشفى باش يعسروا الخدمات على الدكتور اللي هو الشخص ديالي الدكتور مهدي الشافعي طبيب جراحه الاطفال. وما تنسمح حتى واحد باش يلطخ الصوره ديالي ولا التربيه ديال الوالدين ديالي لمده 34 سنه. ما نسمح حتى واحد يدير هذه. المهام ديالي كنجي كنقوم بها على اكمل وجه، وكنضحي تضحيات شخصيه، تضحيات ماليه، تضحيات معنويه. عباد الله غادي نجبدوا ما خلف الستار. اشنو كيوقع ما خلف الستار؟ نجبدوا لي دوسي كاملين نحطوهم، نشوفوا هاد المسؤولين هاد المسيرين واش خصهم هما اللي يتعاقبوا ولا انا اللي نتعاقب. هادشي اللي كاين.